هاوليكم خاوتي، خونا مول السبته تاع الماتش تاع اسفي، اسمعوا واش راه يقول، اسمع. السلام عليكم. بعد رواج الفيديو اللي فات تاع السبتة تاع اتحاد العاصمة في المباراة ودرت فيديو، جيت نقدم الاعتذار للشعب المغربي اللي هاج في les commentaires و عجبني، قدم اعتذار تاعو، والله غير عجبني. اسمع اسمع خاوتي. نقدم الاعتذار للشعب المغربي اللي هاج في les commentaires وشبعونا سبان وشبعوا كيما يقولوا هضرة. سمحوا لنا، نتوما ماشي تاع سبتة، نتوما تاع الزولة. والله غير عجبتني يا اخو، قسما بالله غير عجبتني. حنا نتوما ماشي تاع سبتة، نتوما تاع الزولة. نتوما لازم القزول ياكلكم هكا، نتوما تفهموا بالقزول. هذه هي. السلام عليكم، يعطيكم الصحة. ولو يستنى فيا نعتذر منه اي مغربي، قولوا العام طويل. عجبتني يا خو، عجبتني، اقسم لك بالله غير عجبتني. وكان قريب مني والله غير نخلص لك يا خويا غدا ولا عشاء كيما يحب الخاطر بالحوت. والله غير تستاهلها يا خو، انت مثال تاع الجزائري الحر اللي قلبه سخون على بلاده. بارك الله فيك خويا وتشكر. سلام عليكم.